بعد ما ضحى بالطوموبيل ديالو باش ينقدموا الهوندا في طريق l'autoroute، عيطوا له صحاب الشركه، قالوا له جيب السيارة ديالك باش نصلحوها لك. في الاخر فاجئوه وعطاوه سيارة جديده. يستاهل ولد الخير. هكا اللي مكتوب في الايميل حرفيا. قلت لها بلا ما تعذبوا ريوسكم، راه راني صوبتها. قالت لي لا لا، ضروري دوز عندنا حنا باش نشوفوا l'équipe ديالنا، راه غادي يكون ان شاء الله disponible وغادي نصاوبوا لك الطوموبيل. داروا معايا اليوم، مشيت لتماك مع ديك الربعه. وصلت تماك ومع دخلت بعدا صدموني بداك الاستقبال اللي استقبلوني. كلهم خرجوا صراحه، الله، كاع les directeurs تماك سلمت عليهم. قالوا لي الطوموبيل نهبطوها l'atelier باش نشوفوا شنو كاين. فعلا دخلت الطوموبيل، هبطوها لتحت. درني هبط، لقيت امه ديال لا اله الا الله لتحت، الامة ديال لا اله الا الله كاع مجموعين تم كلهم. صافي، انا دماغي فين كاين؟ دماغي في الطوموبيل. كنشوف الطوموبيل 260، كنشوف فيها بحال هكا قدامي. انا دماغي راه هنا والناس كاينين اللي هي كامل، شي كيهضر، شي كيشوف فيا، شي كل واحد كيدير. واحد اللحظة ويجي قال لي انا ما تنهضرش على الطوموبيل هذه، كنهضر على هذه. وتما فين جاتني الصدمة صراحه، الله، صدموني. عطاني الساروت، قال لي مبروك عليك، وبداو كيصفقوا. صراحة عجبني الحال، والله تعجبني الحال. اول مرة كنحس يعني بفخر.